يعطيك العافية، بدي power bank لو سمحت. اهلا وسهلا، موجود. ايش النوع اللي بدك اياه؟ احسن نوعية بالله. تمام ولا يهمك. السلام عليكم، يعطيك العافية معلم. وعليكم السلام ورحمة الله. يسلم ايديك، كم تحسب لي اياه هذا؟ بحسب لك اياه 25. شو في مجال بالسعر؟ ان شاء الله احسن سعر هيك حكينا. السلام عليكم معلم. وعليكم السلام ورحمة الله. طيب بدي شاحن اصلي، موجود عندك معلم؟ موجود ان شاء الله طبعا. اهلا وسهلا. معلم في مجال تمشيني لاني حاسس حالي لزقة شاشة والله سمحت. شو التلفون، iPhone ولا Android؟ لا iPhone. تمام حاضرين. والله فرجيني الشواحن كمان اللي عندك. انا اخوي مش شايفني بحكي مع الزلمة؟ يا عمي مشيني، ما انا لي ساعة واقف. يا عمي ماشي، في ناس قبلك، استنى. حبيبي ولا يهمك. تفضل اخوي، هاي الشاحن. معلم اغلبك، كم التلفون هذا؟ يسلم ايديك، كم تحسب لي اياه هذا؟ هذا بحسب لك اياه 20 دينار. يعطيك العافية، كيف حالك حبيبي؟ يا زلمة بمسابقه انت، شو مالك؟ طب ماشي، ما انا بدي اسال واطلع. مشي. بديش تسال يا عمي، الله يعطيك العافية، مع السلامة. السلام عليكم. حقك على راسي معلم، معلش. يعطيك العافية، غلبك، كم التلفون هذا؟